السلام عليكم. تصريح مهم جدا وخطير جدا من حكم مباراة الهلال السوداني وصن داونز اللي خلصت 1-1 في السودان، الحكم التونسي صادق السلمي. والتصريح ده قاله في الإذاعة التونسية بعد المباراة النهارده. الإذاعة التونسية سألته وهو جاوب. قبل بس ما نتكلم في التفاصيل وقال إيه، قال معلومات خطيرة جدا عن مباراة الهلال وصن داونز امبارح في السودان. لو حضرتك لسه ما اشتركتش في القناه، اشترك في القناه وفعل زر الجرس، وكمان شير الفيديو وحطوا لايك جميل زي حضراتكم. احد البرامج في الاذاعه التونسيه اتصل بالحكم صادق السلمي وساله النهارده عن التجاوزات الكبيره والاخطاء الكبيره اللي حصلت من حكم كبير ودولي في مباراه الهلال السوداني وصن داونز امبارح. وسالوه في بعض التجاوزات اللي حصلت وهو تغاضى عنها، مثل زي مدافع الهلال اللي كان يستحق الطرد وعنده انذار اصفر وتغاضى، وزي اللاعب المهاجم الهلال السوداني لما خد الكره بايده. وكمان سالوه عن ضربه الجزاء اللي حسبها وكانت في البدايه هي كانت اوف سايد وما كانتش تستاهل ضربه جزاء. رد عليهم وقال لهم فعلا بعد ما رجعت بعد المباراه اللعبه اللي حسبتها ضربه جزاء طلعت فعلا كانت اوف سايد، ولكن ما شفتهاش. وكل ده حصل بسبب ضغط الجمهور وضغط النفسي اللي كنا فيه، وبعض التجاوزات دي غصب عننا لان كان الشحن كبير قوي وكنا خايفين جدا في المباراه دي. وده شيء وارد يحصل لأي طاقم حكام في الأجواء دي وفي الظروف دي، خاصة إن الهلال كان مستني يفوز ويصعد من المباراة دي بالتحديد قبل ما يروح يلاعب الأهلي في الجولة الأخيرة في القاهرة. وكمان قال يا جماعة إحنا كنا في موقف صعب جدا وضغط نفسي كبير من الكلام اللي كان بيتقال قبل المباراة وأثناء المباراة، وشفنا حشد كبير من الجماهير خصوصا لما شفنا الأحداث اللي حصلت قبل كده من الهلال مع الأهلي في السودان. فطبعا كويس إن إحنا وصلنا المباراة لبر الأمان، وكنا خايفين جدا يحصل مشاكل كبيره لينا في المباراه دي. ده كان كلام صادق السلمي للاذاعه التونسيه، وطبعا هو عايز يقول لهم يا جماعه احنا كنا في موقف وحش قوي وكنا خايفين ومرعوبين من اللي حوالينا. ده من النهايه. يا رب كل المعلومه وصلت. سلام.